السلام عليكم ابو جيس. عليكم السلام، هلا حبيبي. شنو اليوم جايب لنا ما شاء الله؟ اليوم وفرت قطع 2 ب5، الوان حلوة ومرتبة. صور له هاي النقشه والالوان حبيبي، صور هاي النقشات حبيبي. هاي القطعتين ب 5000. انا اريد المتابعين يحطوا لنا like وحركه ال explore والمتابعة، بس ننزل لكم موديلات كلش حلوة. صور الالوان والنقشات حبيب قلبي. بس بعد النقشات، بس شوف هاي النقشات، شوف واحد على واحد، واحد عراق. شوف لها تجي العلاقة كباري بناتي صغاري، بس شوف لها، شوف لها حبيبي. شنو هاي الكمية اليوم اللي منزلها؟ خير من الله. لا رجوله، بس 2 ب5، بس 2 ب5 عيني، بس 2 ب5. صار بالحجز. توصيل جميع المحافظات، توصيل جميع المحافظات، جميع العراق، توصيل عندي. بس صور هاي النقشات حبيبي في دول قلبك. شوف هاي ام الكرز يا عيني، هاي ام الكرز. شوف هاي العلاقة تجي مشجر، بس بعد هذه النقشه، بعد النقشه. ما شوف لي هاي النقشه، بس بعد شوف لي اياها. فقط 2 ب5. عنوانك وين؟ تكريت شارع اطباء عمارة السمرقند. توصيل جميع المحافظات، توصيل جميع المحافظات. الله شاهد، انا رقم تواصل وياكم على الواتساب، تواصل ويانا على الواتساب.